الخوت. جود عبد الله وزان بيلينغهام، تبارك الله ما شاء الله، مستوى راقي قدام جنوب افريقيا. ترى سكانير متحرك في الميدان. شنو هاد ligne de passe passe ولا لا ما بالمختار، راه déjà تكلمت عليه في فيديو قبل هذا، ريز رجعوا تفرجوا فيه. وصاني المغربي اين كاينك اخويا الوزان، ما شاء الله يا اخي، شو كيفاش كيحط لك la balle صاحبي، déjà كيسكاني ما عندوش مشكل تحت الضغط، ولياقه بدنية في السن ديال 17 و 16 سنه. جوهرة اياكس امستردام، وماشي غير جاو المنقبين ديال الريال و PSG بحال كيتفرجوا في هذا اللاعب وحضور ارسين فينغر واللي سول فوزي قجع رقم 8، اللهم بارك، اللي هو ال numéro 8. شوف الدوران يا اخي ديال بيدري، شيء من انيستا اخويا في ال milieu. ما عندك ما تقول اخويا، هذا اللاعب هذا خاصو تا هو تطير، خاصو يمشي يعني بالتدرج دقه دقه الا بغيتي توصل، يعني ما يتصيرش يمشي من départ الفرق الكبيرة اللي غالبا غيجلسوا في كرسي الاحتياط. وبغينا هذا اللاعب يرتقي لمستوى عالي، واكيد اكيد غنسمعوا عليه اخبار زوينة في المستقبل.